السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل معاكم الكبدة، حد طلبها مني فحبيت اعملها في فيديو لوحدي. اعملها معاكم خطوة بخطوة، طريقتها سهلة جدا زي ما اتفقنا قبل كده وزي ما قلنا في فيديو اللي فات. وصفاتنا الحمد لله سهلة وبسيطة. دلوقتي انا بدأت اقطعها، بوريكم التقطيعة بتاعتها ازاي. بقطع الكبدة بتاعتي، بتقطعيها شرايح رقيقة جدا. ما تخنيش التقطيعة بتاعت الكبدة عشان الكبدة ما بتاخدش وقت في السوى. الكبدة يا دوب هم 10 دقايق، ما بيزيدوش على كده. 10 دقايق على النار بتكون الكبدة بتاعتك خلاص خلصت وطفيتي عليها. بقطعها زي ما انت شايفة كده، بقطعها الشرايح كلها، بقطعها زي ما انت. الشريحة رقيقة جدا. اخلص الكمية بتاعتي تقطيع. اول حاجة عملناها قطعت الكبدة عشان نبقى متفقين. هتقطعيها، حطيها على النار. لو هتحسبي لها على الساعة، عشان الكبدة لو طولت على النار بتجلد وما بتبقاش حلوة جدا في الأكل، بتبقى وحشة خالص. كده أنا قطعت، خلصت الكمية بتاعتي. ناخدها ونروح على البوتاجاز. حطيت شوية زيت صغيرين وانزل بكمية الكبدة بتاعتي في المقلاية. هنا بوريكم ان كلها متقطعة نفس التقطيعة، كلها مرققة التقطيعة بتاعتها، مفيش فيها حاجة تخينة، عشان انا عارفة ان انا الوقت بتاع السوا بتاعها مش هيطول. جبت هنا طماطمية، قرن فلفل حار، 2 فلفل من البارد ده، وليمونة. هنقطعهم كلهم شرايح. الطماطم مقطعها قطع صغيرة، الفلفل والبصل مقطعهم شرايح. عايزة تقطعيهم قطع صغيرة قطعيهم زي ما تحبي. انا عندي بقطع الفلفل والبصل شرايح كده زي ما انتم شايفين، عشان ولادي ما بيحبوش الكلام ده، بياخدوا قطعة الكبدة بس. مقطعة الليمون، عندي الشرايح الليمون ده ما بحطوش في الكبدة غير اخر حاجة خالص، قبل ما بطفي عليها بدقيقة بس. حط شرايح الليمون واطفي عليها بس. الليمون ما بتحطش من بدري. كده جهزت الطبق، الخضار بتاعي جهز، والكبدة معايا اتقطعت. تعالوا بقى نشوح الكبدة مع بعض زي ما اتفقنا. حطيت شوية زيت وهنزل بالكبدة بتاعتي. هتقلبي في الكبدة لحد ما تخليها كلها بقت لون واحد معاكي. تقلبي لحد ما تخلي الكبدة بتاعتي، طبعا عشان كانت في الفريزر فتحسيها ماسكة في بعضها، لا هي هتفك معايا اول ما هديلها تقليبة في الزيت وتسخن معايا، هتفك معايا وتبقى زي الفل. كده دلوقتي معايا اهي، نزلت واحدة واحدة. وقت ما سخنت معايا بتتفك وكل قطعة بتبقى لوحدها. اعمليها بالطريقة دي وهتعجبك جدا. ولو وصلتي لحد هنا ولسه ما ضغطتيش اشتراك، اضغطي اشتراك. متنسيش تضغطي لايك. اضغطي لايك واشتراك وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. هنا بدأت معايا تسخن اهي. هبدأ اقلب فيها، واول ما بتنشف من المية اللي بتنزل منها دي، مع تغيير لونها وان لونها كله بيبقى شكل واحد، بتلاقي المية بتاعتها دي كمان نشفت، ما عادش فيه مية. بتنزلي بالخضار بتاعك. انا هقلبها كلها لحد ما تبقى معايا كلها بقت لون واحد. انا دلوقتي مش قصة حاجة من الفيديو، مش شايلة حاجة من المدة بتاعتها. هي دي المدة اللي انا عملت فيها الكبدة، شايلة بس الوقت بتاع التقطيع. اخدت معايا وقت وانا بقطعها لانها متلجة.
وقت تقطيع الخضار زي ما شفتوا جبته لكم وهو متقطع جاهز على طول، جبت لكم الكبده وهي متقطعه على طول جاهزه. ده الوقت بس اللي انا شيلته منها، لكن غير كده هو ده الوقت اللي انا سبت الكبده فيها على النار. الكبده بتاعتي اهي اقلبها معاكم لحد ما خلاص كلها تبقى لون واحد. هنزل بالخضار بتاعي كده تمام. تقلب معايا وبتفك اهي، كل قطعه بتبقى لوحدها. فككيها كده وتقلبي. وزي ما قلت لكم الخضار بتاعنا بننزل الفلفل والطماطم والبصل بس، الليمونه بنسيبها اخر حاجه. الليمونه بتحطيها فيها بعد ما الخضار خلاص كله استوى والكبده استوت معاكي، بتحطي الليمونه ودقيقه بالظبط وبتطفي عليها. الليمون ما يتحطش من بدري عشان ما يخليهاش تمرر. كده خلاص الكبده بتاعتي بقت كلها لون واحد اهي زي ما انتم شايفين. شايفه القطع بتاعتها، قطع باينه معاكي قطعها ما شاء الله، وسليمه ما اتهردتش مني ولا اي حاجه، ما شاء الله اهي زي الفل. هنا هنزل بالخضار. هنزل بالخضار بتاعي وكمان بالبهارات. وصلتي لحد هنا ولسه ما حطيتيش لايك، ضغطتيش اشتراك، اضغطي لايك واشتراك وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. هنا هدي الخضار تقليبه واحط وانزل بالبهارات بتاعتي. احط ملح ونطر يعني سنه بسيطه من الفلفل الاسود وشويه كمون وبس، وادي لهم تقليبه واسيب الخضار بتاعي بس دقيقتين كده يستوي، وبعدين هطفي عليها. والف هنا على قلب اللي اكل. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة. متنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد ان شاء الله. باي باي.